يا سلامي على شداد والحفل كله والديار المريفة والرجال الكريمة أول الليل حصرنا سفر بلد الله وآخر الليل دبسنا سفر في الجريمة مرحبا عن عتيب يشرف محله فعله اكبر من الدله وذبح البهيمه صاحبك جاك واللي راح جعله في دله ودك ان الضعيف فدوة الصتيمة الحرامي حسب ان العرب ما تصل وش يشتغل بالنفاق ويشتغل بالنميمة كل يومين تطبع صورتك في المجلة وانت ما انت الرسول اللي رضع من حليمة كانها فالسما تنزل عليها المظلة وكانها فوق الأرض الأرض دايم مقيمة العتيبي معه سيف لجده يسله فوق متن البطل ما يربطه في بريمه حلوة
ذبحتك كلفت جلسة وفنجال دلة، قمت تهرج وحصلت العواقب وخيمة. من بغينا نذله يا عتيبين ذله، كلنا في الخطر نقلط بالي يا عزيمة. خبرك يا عبيد الله تغويك شله، شوشروا معك حتى قنعوك الهزيمة. يوم عد الملل ما معك ما ذهب ومله، أبك حتى بعيرك غفل ماله وسيمه. خلوه راس صاحبك لا يخضع ولا احد يصله، من يا بيلي خضوع وذلهم عقيمه. لو نحللك نلقى فيك تسعين عله، شي منها جديد وشي منها قديمه. كبر راسك وحطوها العرب لعب سله، لا تحاسب ان راسك قنبلة هيروشيما. من يبيع الجنايب والخرق والأجله، ما يخاشر سفر فالعز وشداد ريمة. كان ودك تسوي دولة مستقلة، لا تكسر شدادك وارنبك فالهشيمة. قلت لك قبل نصل المحكمة فيك خله، لا تجاوز على البنت اليتيمة يتيمة.
قالوا امسى بضربه قاضياه، قلت خله جتها الاولى نذر والثانيه في صميمه. خصمك الفن والتمثيل والوضع فله العتيب صعيب صعيب ما انت بخصيمه. كيف اقول لك قوم ووضع والفرض صله. وانت وابليس تجمعكم على قحميمه.